حياكم الله زبائننا الكرام، مثل ما عودناكم على الاجهزة النوكيا الاصلية. وصلتنا وجبة متكونه من 1000 قطعه من ال X2، جهاز اصلي شركة، لا تقليد ولا صيني ولا غيرها، وراح انطيك اكثر من ضمان تقدر تتاكد منهن قدام المندوب. اول ضمان تفحص الجهاز امام المندوب، made in فنلندا، مو فنلندي يرجع بيد المندوب وما خسران شيء، فلس ما تدفع له. ثاني ضمان اللي هو العنوان ببغداد بالشعب خلف مستشفى الزهراء الاهلي، فدك للموبايل. ومثل ما تشوفون هاي ال design الخارجية للجهاز، جهاز اصلي نوكيا، صوته عالي، بلوتوث، تقدر تفتح بيانات على ال SIM card، الجهاز الشاحن مالته اوبرا، البطارية مالته نوكيا، جهاز كلش واضح ومرتب مثل ما تشوفون، كاميرته حلوة، راح اسمعكم صوته. هذا الجهاز جهاز صوته كلش مرتب مثل ما تشوفون، هذا صوت الجهاز. نوكيا من امه، نوكيا اصلي، لا يصرف شحن لا غيرها، وسعره بسيط. هذا الجهاز سعر هذا الجهاز ب25,000 دينار، القطعتين ب45,000 دينار. مثل ما تشوفون توفر بلون احمر وتوفر عندنا باللون الاسود، ويجيكم بهذا ال package الخاص به. الملحقات اجتنا الشاحن الابره والبطاريه النوكيا مثل ما تلاحظون قدامكم. للحجز اترك رقمك وعنوانك او تزورنا ببغداد بالشعب، واهلا وسهلا بكم. كميات محدودة، وشكرا لكم.